قناة طوسي شانيل. اليوم غادي نحضروا بريوات معمرين بالكفته، كيجيو ساهلين دغيا كيتصايبوا ولذاذ. في المقادير غنحتاجوا الورقه ديال البسطيله واحد نص كيلو، كميه اختياريه. غنحتاجوا الكفته ديال المعطره، غنحتاجوا الشعريه ديال الروز جوجات، وغنحتاجوا البصله مشلطه جوج بصلات كبار، غنحتاجوا فلفله الوان جوج فلفلات، واحده حمراء واحده خضراء، غنحتاجوا زيتون مقطع، قزبر ومعدنوس، فرماج احمر محكوك، وغنحتاجوا الزبده مذوبه. بالنسبه للعطريه غنحتاجوا الملح، بزار، شويه ديال الكمون، شويه ديال الهريسه، 3 فصوص تاع الثومه، زيت العود، شويه ديال صلصه الصوجا. وهذه خلطه كنزيدها للحشوه. زيدوا اي خلطه بغيتو، انا زدت هذه الخلطه ديال التوابل. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. بسم الله. طريقه التحضير، اول حاجه غادي نبداو بها هي غادي نديرو المطيب، نديرو فيه هاد الشعريه الصينيه، نخليوها تطلق ومن بعد نصفيوها. دابا اول حاجه غادي نحضر الحشوه. درت شويه الزيت، بسم الله. غادي نزيد عليها البصله، وغادي نقليها مزيان. دابا بعد ما هبطات البصله غادي نزيدو ليها الملحه والبصل، غادي نزيدو الثومه، وغادي نحركو. دابا غادي نزيدو عليها الكفته وغادي نحركوها مزيان تقلى هاد الكفته. دابا بعد ما قلينا البصله مع الكفته غادي نزيدو ليها الفلفله ونبقاو نحركو حتى تقلى مزيان وتنشف، ميبقاش فيها الماء. عاد نعاودو نطلقاو. دابا بعد ما نشفتها مزيان من داك الماء اللي طلقاتو البصله، نشف مزيان ميبقاش فيها الماء، غادي نزيد ليها نزيد ليها الكمون، وغادي نزيد لها شويه الهريسه، وغادي نزيد شويه ديال صلصه الصوجا، غير شويه، اللي ما بغاش ما يديرهاش. شي 4 نقيطات. غادي نزيد شويه ديال زيت العود، وغادي نزيد شويه من هاد الخلطه، غير شويه. نتوما ديروا الخلطه اللي بغيتو ولا التوابل ديال الكفته. غادي نخلطهم مزيان، غادي نزيد عليهم الزيتون حتى الاخر باش تبقى فيه البنه، باش ما يطيبش. ملي كيطيب ما كيبقاش فيه داك المذاق ديالو. غادي نزيد قزبر ومعدنوس حتى هو، غادي نحرك مزيان. يمكن لكم تستعملوها بحال هكا بلا ما تزيدوا عليها الشعريه. انا غادي نزيد عليها شويه ديال الشعريه باش تخرج ليا كميه كثيره.
هذه هي الشعريه بعد ما تسلقات، بعد ما رطبناها في الماء طايب. كتجي احسن من الشعريه الصينيه. دابا غادي نقطعوها بموس ولا بمقص. دابا بعد ما قطعتها مقطعوش صغير بزاف عاوتاني. دابا غادي نزيدها على هاد الحشوه وغادي نخلط ونخليوها حتى تبرد مزيان. عاد نتلاقاو باش نشوفوا الطريقه ديال الطي ديال البريوات. دابا بعد ما بردت لينا الحشوه غادي ندوزو نقطعوا الورقه. غادي ناخذ الورقه وغادي نقطعها بالمقص على النص. وغادي نحلوها بالوحده بالوحده باش تسهل علينا الخدمه. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال الطي. غادي ناخذ نص ديال الورقه، هاد الجهه الحرشه هي اللي غادي نحطوها نديروها لتحت، والجهه اللي رطبه هي اللي غادي نضروها لداخل. غادي ناخذ شويه ديال الزبده ولا الزيت وندهنوهم، ندهنوا الورقه. ضروري ندهنوها، خصوصا اللي كنتو غطيبوها في الفران ضروري الدهن. ندهنوا حتى هاد الجنيبات باش ما يبقاوش قاصحين. غادي ناخذ شويه ديال الحشوه نحطوها هنا في هاد القنيطه. غادي نطوي الورقه، نحاولوا نديرو على شكل مثلث. نقادو الحشوه على حسب قد المثلث ونبداو نطويو، نوركو عليها شويه باش تشد الفورمه. نجيو هاد القنيتات عامرين. دابا هاد شويه اللي شاطينا اما نقطعوه بالمقص اما نطووه لداخل. ندير ليه شويه ديال الدقيق مخلط مع الماء وغادي ندهنو غير شويه وغادي ندخلو لداخل بحال هكا. نوريكم طريقه اخرى. الطريقه الثانيه غادي ناخذوا هاد الجهه الحرشه نديروها لتحت وندهنوها بالزبده اولا الزيت. الزبده كتخليها تجي مقرمشه ورقه. غناخذوا شويه ديال الحشوه وغادي نطووها هكذا على شكل مثلث. نحاولوا نقادو الحشوه باش ما تخرجش لنا. غنطويو وحده هكذا وحده هكذا. وغادي نرجعوها بحال هكا. نحاولوا نقادوها. نديرو شويه دقيق في الجناب ونعاودو نطويو هاد الجهه وهاد الجهه ونضغطوا عليها شويه باش تاخد الفورمه ديالها بحال هكا كتجي. دابا وريتكم جوج ديال الطرق. الطريقه الثالثه غادي ناخذ الورقه نقطعوها على جوج
تعطينا هاد الورقه بحال هكا. نفس الشيء نديرو الجهه الحرشه لتحت، ندهنوها ناخدو شويه ديال الحشوه. انا بالنسبه للبريوات الاخرين نسيت ما درتش فيهم الفرماج، كندير شويه الفرماج، كنديرو شويه من الفوق وكنبداو نطويو بشكل مثلث. نحاولوا نجمعوا بحال هكا باش تاخذ الفورم ديالها ونضغطوا. نحاول نحيد الغليظ كيكون قاصح، وغادي ندهنو بشويه ديال الدقيق وندخلها. غنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل البريوات كاملين اللي عندي. انا ما كنقليهمش في الزيت، اللي بغى يقليهم يقليهم، انا غير كندخلهم للفران. غادي ندهن اللاطه بهاد شويه الزبده ولا فرش ديال ورق المطبخ، وكناخذوا البريوه بحال هكا وكندهنها بالزبده. ندهنوها من جوج شويه ومن الجناب، وندخلهم الفران. دغيا كيطيبوا كيمحنوش في الفران. دابا انا غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل كاع البريوات اللي عندي، ونعاودو نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. هذا هو الشكل النهائي ديال البريوات بعد ما خرجناهم من الفران. كيجيو لذاذ ومقرمشين. نتمنى انهم يعجبوكم وتجربوهم. والسلام عليكم.